السلام عليكم. محاضرتنا هو على الباور امبليفاير، مكبرات القدرة. يعني احنا راح ناخذ نقطة في الشغلات اللي تفيدنا، الزبدة، ما نتشعب بالموضوع. نحاول يعني ناخذ الزبدة مال الموضوع. يعني هو زبدة الموضوع هو الباور امبليفاير كلاسز، تصنيفاته او انواع الامبليفاير. مثل ما نعرف عندنا احنا اكثر من نوع للامبليفاير اعتمادا على عمل الدائرة وشكل الدائرة. فأول نوع راح ناخذه هو الكلاس A Power Amplifier. هذا كلاس A Power Amplifier راح تتكون الدائرة من ترانزستور واحد يكون شغال لمدة 360 درجة، يعني يشتغل بالنصف الموجب ويشتغل بالنصف السالب. معناتها هذا الشيء يتطلب يكون الترانزستور دائما بالكيو بوينت، يعني ما ممكن يصير لا للكت اوف ولا للساتوريشن. الكت اوف يقطع والساتوريشن يكون غير مسيطر عليه. هي هاي مناطق عمل الترانزستور، ثلاث مناطق: منطقة الكت اوف، ومنطقة الاوبريشن هي يكون بالكيو بوينت، ومنطقة الساتوريشن. ف هنا يعني الشروط او من شروط هذه الدائرة اللي يكون الترانزستور يكون الانحياز مالته دائما في منطقة العمل. ومواصفات هذا النوع من الباور امبليفاير: الكفاءة مالته تكون كلش قليلة، يعني مثالية تكون 25%، بس بالحالة العملية أقل من 25%. كلاس A امبليفاير يتكون من نوعين. أول نوع السيريس فيد. سيريس فيد مواصفاته: بهذا النوع نستخدم الفيكس بايس سيركت. هاي الفيكس بايس سيركت ماخذيها، هاي يعني مر علينا. الباور ترانزستور اللي نستخدمه يكون كلش الباور مالته كلش قليل، مو باور عالي، البيتا مالته اقل من 100. وهذا السيريس فيد غير مناسب with large signal analysis، يستخدم بس بالسمول signal analysis. مثل ما نشوف هنا هذه الفيكس بايز بالانبوت لوب نقدر نحسب الاي بي. ناخذ انبوت لوب، يعني حتى انت بالامتحان انت اذا ما حافظ القوانين اي دائره تجي تاخذ الانبوت لوب من البي سي سي بالار بي هنا على البيس، تروح للاميتر للجراوند، هذا يسموه الانبوت لوب. من الانبوت لوب نشوف البي سي سي ناقص اي بي ار بي ناقص في بي اي تساوي صفر. هذه المعادله. الفي بي اي هي ثابته، هي 0.7 فولت. الاي بي من المعادله يساوي الفي سي سي ناقص في بي اي على الار بي. هذا الانبوت لوب اكسبريشن. الاكسبريشن مال اوتبوت لوب اللي هي في سي سي ناقص اي سي ار سي ناقص في سي اي تساوي صفر. معناته الفي سي اي تساوي في سي سي ناقص اي سي ار سي. تشوفون هنا عندي هذا الدي سي لاين لود، خط الحمل مالتي. خط الحمل يكون دائما التيار الكولكتر ويا البيس يكون بالهاف، يكون يعني نصف بالمنتصف. والسيجنال الاوتبوت سيجنال يعني الاي سي تراوح من الصفر، من هاي النقطة يكون الاي سي صفر، لهاي النقطة يكون الاي سي يساوي في سي سي على الار سي. الباور مال هذا النوع هي احنا قلنا البي انبوت باور هي دي سي، فالباور تساوي الفي سي سي ناقص اي سي كيو. الاوتبوت باور الاي سي اوتبوت اقدر اخذها بثري اكسبريشنز. اول اقدر اخذها بالار ام اس، واقدر اخذها بالبيك، واقدر اخذها بيك تو بيك. الار ام اس طبعا انا عندي الباور هي اقدر من اشتقها من ثلاث قوانين. هذا القانون الرئيسي الباور هو الفي سي اي في الاي سي، طبعا ار ام اس. اقدر اقول
الفي سي، الفي هي فولتية تيار في مقاومة، فتيار في تيار راح يصير تيار مربع التيار ار ام اس في المقاومة. اقدر اقول التيار يساوي فولتية على المقاومة، فهنا فولتية في فولتية راح يطلع عندي الفي سي تربيع على المقاومة. واقدر استخدم من البيك سيجنال، بيك يعني بيك سيجنال يعني من الصفر، احنا نشوف احنا الموجة الساينسويدال متذبذبة من الصفر تصعد للبيك وتنزل للصفر تنزل للسالب. المسافة من المحور الأفقي اللي صفر لأعظم قيمة يسموها بيك، هي هاي الامبليتيود، فهاي البيك مالتها من الصفر لأعلى قمة. فالبي اوت هي الفي سي بيك في الاي سي بيك على 2، واقدر اقول بي اوت في سي اي سكوير بيك على 2 ار سي. واقدر اقول هنا هذا القانون، يعني يمكن ما عندكم خطأ القانون فنصححه شوية. اقدر اقول البي اوت يساوي الاي سي سكوير على 2 في الار سي. اقدر استخدم بيك تو بيك، البيك تو بيك يعني من القمة الموجبة للقمة السالبة. البي اوت تساوي الفي سي اي بيك تو بيك في الاي سي بيك تو بيك على 8، وايضا البي اوت اي سي سكوير بيك تو بيك على 8 في الار سي. واقدر اقول البي اوت اي سي في سي اي سكوير بيك تو بيك على 8 ار سي. يعني هاي القوانين، كل قانون او كل طريقة بها 3 قوانين الباور. بينما الانبوت باور ثابتة، قانونها ثابت. الانبوت باور هو هذا في سي سي اي سي في اي سي كيو. الكفاءة هي بي اوت اي سي على بي انبوت دي سي في 100%. هنا اثبات هذا يقول لك proof that the maximum، اثبت ذلك ان اعظم كفاءة for class A power amplifier تساوي 25%. زين، احنا شلون راح نثبت الكفاءة؟ هو الاوتبوت على الانبوت، فلازم اطلع الاوتبوت واطلع الانبوت وبعدين اطلع الكفاءة. فاول شيء اقول ماكسيموم اوتبوت باور، اعظم كفاءة، اعظم قدرة خارجة. الفي سي اي ماكس تساوي الفي سي سي، والاي سي ماكس تساوي في سي سي على ار سي. هاي مين جبناهن ذني؟ جبناهن من الرسم، من هذا الرسم. الفي سي اي تساوي في سي سي، زين، وهاي النقطة، هاي النقطة الثانية الاي سي ماكس. انا عندي الباور تساوي في سي سي سكوير على 8 ار سي. اخذنا هنا هذا الاكسبريشن بيك تو بيك. ماكسيموم انبوت باور هو الفي سي سي في الاي سي ماكس. اي سي ماكس في سي سي على 2 ار سي، معناتها البي انبوت في سي سي سكوير على 2 ار سي. هاي المعادلة وهاي المعادلة اجي اعوضها بالافشنسي، بالكفاءة. ماكسيموم افشنسي ايش تساوي؟ تساوي باور اوتبوت بالاي سي ماكس على الباور دي سي ماكس في 100%. الباور اي سي ماكس هي الفي سي سي سكوير على 8 ار سي، بينما الباور دي سي ماكس انبوت في سي سي سكوير على 2 ار سي. هاي الاختصارات في سي سكوير في الفي سي سكوير والار سي ويا الار سي. مقام المقام يصير بسط، فراح يصير 2 على 8 هي 1 على 4. هاي صححوها مو 2 على 4، 1 على 4. فواحد على 4 يساوي 25%، بس هاي صلحوها من يومكم طلاب. 2 على 8، فنختصر يصير 1 على 4 مو 2 على 4. فواحد على 4 هو 25%. هذا الإثبات مهم. زين، أو يجينا مثلا سؤال يقول احسب
احسب الكفاءة للامبليفاير سيركت شون بلو. انا ما اقول لك شنو نوع الامبليفاير، بس احنا نعرف انه امبليفاير هذا الفيد سيريز هذا كلاس اي امبليفاير. شلون راح نجي نحسب؟ هاي الدائرة قدامنا. اول شي لازم نرسم الكيرف مال اللاين لود. شلون نرسم الكيرف مال اللاين لود؟ عندي هنا الفي سي سي 20، تمام. رسمت اني هنا افقي هو الفي سي اي والعمودي للاي سي، قسمته. اجي اخذ الاوتبوت لوب. من الاوتبوت لوب احسب الاي بي كيو. طلع الاي بي كيو 19.3 ملي امبير. حددت النقطة مالتي، هذا هنا قسمت 10 0 10 20 30 40. احنا قلنا يعني ينضبط بالمنتصف، فمنتصف ال40 20. هنا طلع لنا 19.3. اوكي ماكو مشكلة، حددنا النقطة هاي 19.3. بعدين عندي الاي سي كيو هو الاي بي كيو في البيتا. هاي القيمة اللي طلعت لنا اضربها في البيتا يطلع لي هاي وين اجي اسقطها؟ من هنا احدد النقطة اسقطها افقي على المحور العمودي. من هاي النقطة سقطت افقي ويا النقطة عمودي على اليمين على محور الفي سي اي، اللي هاي طلعت عندي الفي سي اي كيو هي في سي سي ناقص اي سي ار سي. يا اي سي انا اطلع الفي سي كيو فاخذ الاي سي كيو. الاي سي كيو هذا طلع عندي الفي سي اي. الكفاءة هي الباور اوتبوت على الباور انبوت. بما انه انا عندي الاي سي وعندي الار سي، فالباور اوتبوت هو اي سي سكوير بيك على 2 في الار سي. اخذت البيك، قانون البيك. هنا الاي سي بيك ما عندي، بس شنو المطلوب عندي؟ شنو المعطى عندي؟ معطى عندي هنا the base current peak، منطيني الاي بي بيك. فالاي بي بيك اذا اضربها البيتا ايش يطلع لي؟ الاي سي بيك. هذا الاي بي بيك ضربته ويا البيتا يطلع لي الاي سي بيك. هذا الاي سي بيك راح اجي اعوضه بالقانون مال باور، اضربه في المربعة في الار سي على 2 يطلع لي الباور اوتبوت. الباور انبوت هو ثابته الفي سي سي في الاي سي كيو. الفي سي سي هي 20 في 0.48 امبير، او اذا اريد ناخذه بالملي امبير 486. يطلع لي الباور انبوت. اقسم الاوتبوت على الانبوت تطلع لي الكفاءة. هذا السيريز فيد. النوع الثاني من الكلاس A هو يسموه ترانسفورمر كابلد. هذا شكل الدائرة ترانسفورمر كابلد، يعني اوتوماتيكيا من نشوف هيك رسم ترى تعرف هذا كلاس A ترانسفورمر كابلد باور امبليفاير. الماكسيموم افشنسي مالته 50%. مثل ما نعرف في انبوت على في 2 على في 1 في ان 2 على ان 1 في اي 1 على اي 2 يساوي اي 1 اي 2 يساوي 1 على اي، يعني مقلوب. هاي يسموها الترانسفورميشن ريشيو، نسبة التحويل، او هي في 1 على في 2 ان 1 على ان 2 في اي 2 على اي 1 يساوي الاي، هي الترانسفورميشن ريشيو، نسبة التحويل. يعني اني اذا اريد انقل تأثير مقاومة الحمل على اليمين على الترانزستور، تأثير مباشر. هسه بالدائرة مال الثانوي
هاي دائرة الملف الابتدائي، هاي دائرة الملف الثانوي، تأثيرها على الثانوي. بس شنو تأثيرها على الابتدائي؟ اضربها في مربع نسبة التحويل يطلع لي يسموها referred. هاي ال R1 اللي هنا و R2. ال R1 هي R load dash، او ال R load dash يسموها R load referred to primary. R load referred to primary، يعني تأثير ال R load على primary. نقول هي تساوي ال R1 بس كتأثير مباشر هي ال R1 تساوي R load dash وتساوي A square في R load. A square من نحسبها؟ إذا يعطيني N1 و N2 يعطيني I1 I2 I1 يعطيني V1 على V2. من هذه النسبة وتناسب أطلع ال A. ال P out AC هي ال VCE maximum ناقص ال VCE minimum في ICE maximum ناقص ICE minimum على 8. والباور انبوت ثابتة، هذا تشوفون من غير باور انبوت. والبي لود اقدر احسب البي لود هنا هي الفي لود RMS سكوير على الار لود. هنا تشوفون مثال هنا يقول لك للدائرة المبينة ادناه احسب الاي سي باور ديليفرد. هنا عندي عندي سماعة مقاومتها 8 اوم، تمام. يريد احسب الاي سي باور، الاي سي باور مالته ايش قد الاوتبوت. وش قايل لي بعد؟ قايل لي ال بيس كارنت مالته 6 ملي امبير، والانبوت سيجنال البيك كارنت مالتي 4 ملي امبير. هذه الدائرة. هذه شلون راح ارسمها؟ التيار مالتي اني قايل لي التيار هو 6 ملي امبير، تمام. فاخذ 6 ملي امبير بهالصورة هذه، اقسم تقسيمات، يعني من الصفر هنا لل20 وهنا 50 50 السكيل مالتي. او انا اخيلك هذا السكيل. هنا الاي بي 2 ملي امبير، 4 ملي امبير، 6 8 10 12 14 تقابل اعلى قيمة للاي سي. الفي سي اي كيو 10 فولت، تمام. الفي سي اي كيو 10 فولت. اجي هاي ال10 فولت اقاطعها لكيو بوينت، انزلها اسقطها على المحور العمودي. ايش تطلع عندي؟ تطلع عندي الاي سي كيو. اي سي كيو هنا تقريبا 140 ملي امبير من ناحية حسبتها. اجي احسب الار 1. ار 1 هي ار لود ار ال داش وتساوي ان 1 على ان 2 سكوير في الار لود. هذا الاي اخذناه هو ان 1 على ان 2 هو اي في مربع الاي 3 الى 1، معناته هاي الان 1 وهاي الان 2 3 الى 1، نسبة تحويل من 3 الى 1. يطلع عندي الار لود ار ال داش يطلع عندي 72 اوم. هسه احسب الاي سي ماكس، اعظم قيمة للتيار. اعظم قيمة للتيار الفعلية هي الاي سي كيو زائدا الاي سي. الاي سي كيو عندي 140. الاي سي من احسبها؟ احسبها من الفي سي على الار لود داش. اني دا اشتغل هنا فلازم اطلع تأثير المقاومة على البرايمري، فلهذا حسبت الار لود داش. الفي سي اي على الار لود داش يطلع عندي 139 ملي امبير. اجي اجمع 139 زائد ال 140 يطلع لي 279. وين صار ال 279؟
279 صايرة هنا. اذا هاي 279 اذا اجي اسقطها على المحور الافقي راح يكون منطقة عمل الترانزستور بالساتوريشن، وهذا غير ممكن، لان احدى الشغلات المهمة هو الدايود العفو الترانزستور يعمل وين؟ يعمل بهاي المنطقة فوق هذا الخط، لان هاي المنطقة شوف هذا اخر خط جوا يسموه كات اوف، وهذا من هذا اخر خط لحد هاي المنطقة يسموها الاوبريشن، وهذه هاي المنطقة يسموها ساتوريشن. فشوف اني بال 279 ملي امبير هنا راح يكون بالساتوريشن، فاخذ اخر نقطة ممكن الترانزستور يشتغل بيها بالاوبريشن، فاخر نقطة تكون هذه، شوف على حد الكيرف هذه اخر نقطة انا اسقطها افقي راح يطلع لي الاي سي ماكس حتى يكون الترانزستور بمنطقة العمل 255 ملي امبير. ماشي 255 ملي امبير هاي الاي سي ماكس. ماشي الاي سي مينيمم الاي سي مينيمم هذا الخط لما الاي بي يساوي 2 ملي امبير اجي اسقطها افقيا، فالاي سي مينيمم يكون نص ال50 25. الاي سي لما الاي بي 2 اقل نقطة 25. هاي طلعنا الاي سي ماكسيمم والاي سي مينيمم. ايش بقى عندي حتى احسب الباور اوتبوت؟ يبقى عندي الفي سي اي مينيمم والفي سي اي ماكسيمم. الفي سي اي مينيمم اجي اشوف هاي النقطة اللي طلعت من عندها الاي سي ماكسيمم، لما يكون الاي سي اي ماكسيمم تكون عندها الفي سي اي مينيمم، اسقطها عمودي ايش تطلع عندي؟ تطلع عندي الفي سي اي مينيمم. زين الفي سي اي ماكسيمم وينها؟ الفي سي اي ماكسيمم اجي اشوف الكيو بوينت او اشوف العفو الدي سي لود لاين، هذا من يتقاطع ويا اخر قيمة لتيار القاعدة، هاي اخر قيمة من يتقاطع، هاي نقطة تقاطع انزلها عمودي واحسب الفي سي اي ماكسيموم عند اقل قيمة للاي سي. يعني هنا نشوف نسبة وتناسب، يعني لما يكون الاي سي ماكسيموم يكون الفي سي اي مينيموم، لما يكون الاي سي مينيموم باوي هاي الاي سي مينيموم تكون الفي سي اي ماكسيموم. حسبت هاي القيم من الكيرف، اجي اقول الكفاءة هي الباور اوتبوت على الباور انبوت. الباور اوتبوت هو في سي اي ماكسيموم ناقص الفي سي اي مينيموم في الاي سي ماكسيموم ناقص الاي سي مينيموم. طلعت الباور اوتبوت، الباور انبوت هي الفي سي اي في الاي سي كيو. اجي اقول الاوتبوت على الانبوت تطلع لي الكفاءة. هنا أنا ممكن يقول لك prove that the maximum efficiency for power amplifier class A with transformer coupled هي 50%. هذا الاشتقاق ما عندكم هو بالملزمة، فيعني هذا اشتقاق مهم. يعني نبدي بيه احنا الباور انبوت دي سي هي الفي سي على اي سي كيو، الكفاءة هي البي اوت على بي انبوت في 100%. البي اوت هاي الباور انبوت دي سي، البي اوت اي سي هي في ار ام اس على اي ار ام اس. الفي ار ام اس هي في سي سي على جذر 2 والاي ار ام اس اي سي على جذر 2. معناتها اذا اجي اعوض بالاوتبوت هاي القيمة مكان الفي ار ام اس واجي اعوض بمكان هاي التيار هاي القيمة، فراح تطلع عندي في سي سي في الاي سي على جذر 2 في جذر 2. جذر 2 في جذر 2 يصير 2، فالبي اوت يساوي اي سي في سي سي اي سي كيو على 2. معناتها هاي البي اوتبوت. بي اوتبوت اجي اعوضها بقانون الكفاءة بالبسط، وبالمقام عندي الفي سي سي على اي سي كيو.
فالفي سي سي والفي سي سي والاي سي كيو والاي سي كيو هنا 1/2/1 في 100%، فهو يساوي 2 نصف في 100 ويساوي 50%. اتمنى الطلاب، اتمنى ان شاء الله تكون يعني مفتهمين. وبس يعني عندي ملاحظة انه اذا الامتحان صار موحد ويا الصباحي، فاللي ارجوه الاشتقاقات تقروها، لان انا افتهمت من استاذ الصباحي انه يهتم بالاشتقاقات. بس اذا صار الامتحان لا خاص بينا بالمسائي، اني الاشتقاقات بالنسبة للترانزستور يعني بس بالنسبة لموضوع الترانزستور لا ما اطلب من عندك، بس موضوع البيتا والالفا اذا تذكرون اكو اشتقاقين، وموضوع الباور امبليفاير كلاسز اللي هي اشتقاقات الماكسيموم افشنسي، هاي اللي اطلبها من عندكم، واتمنى لكم